دير des vidéos، نشرهم. لقيت جبه فرقاني صورها حطها، لقيت un truc قديم صورو حطو. علاش لازم حتى كي تلقاه؟ واللي قلتها لهم انا كذا مره، اللي يحب يرفد فيديوهاتي يرفد ويكونفيرتيهم، يرفدهم يحطهم باللي هو دارهم، ça me dérange pas، au contraire راح توصل القندوره تاعي للعالم. وطاقي الناس، طاقي دبي، طاقي قطر، طاقي، et après خلي الناس تعرف واش نسواو، خلي الناس تعرف الجهد اللي عندنا. او الجهد اللي عندنا خاوتي ما نسحقوش في تيك توك، نسحقوه في الواقع، خاصة دوكا رانا في حرب والله حرب. مشيت لليونسكو نهار اللي داروا، جايين بقفاطن قماش تاع الهنوده صاري، وحنا تشوف المراة هذيك داخله بجبه فرقاني تاع mille ما نعرف واش. parce que علاش؟ c'est du vrai، عندنا الملموس، حنا des écrivains، عندنا des اللي يرسموا، عندنا كدا راهم des siècles، des tableaux راهم في les musées des siècles يحكيو على تاريخ الجزائر. دوك انا دوك ندخل في مروكي باللي يقول هذه تاعي، قول على روحك. انا عندي الملموس، انا عندي الملموس. اخوتي فطنوا، اخوتي بينوا حب الوطن ديالكم بالملموس، يزينا من الهضره. ديروا اليد في اليد ووقفوا مع بعضاكم، ماشي اللي كل واحد يدخل على واحد في ال live، ارواح ارواح مبهدل فلانه وقال ودار، وين تسكن راني جاي. هذه ساهل كاع ندير، n'importe qui يديرها، n'importe qui يديرها. حتى واحد تلقى ما فيهش الرجولة خلاص يقدر يجيك ويفتح لك live ويقول. حنا خويا فينا الرجوله، حتى نسانا راهم الرجال، تربينا على يدينا الرجال بحال وجوهكم. alors montrez-nous la vérité، الحقيقة تاعكم وروها شاناس في الميدان. شاناس، دقيقة. نعم. برك مايا راكي هنا تحت، مرحبا بك. الا راكي هنا طلعي يا مايا. ما شوفي شاناس، هذه مايا راهي معاك تما في باري، وهي تاني راهي في هاد الامور، même domaine معاك انتيا، فهمتي؟ الا ما تعرفيهاش ندير لك مع سمعتني تعاونوا. شكون؟ على مايا الاخرى كنعرف وحده مايا، mais je sais pas si on parle de la même. والله ما على بالي، sais pas لا هي دير les تخدم gâteaux. Les gâteaux، oui هي. اه نعرفها الاخت مايا، si نعرفها، الله يبارك عليها. ايوا دعموا مايا، هي دعموها. دعموها وكي نسحقوا الدعم ماناش نقول لكم اعطونا الدراهم وروحوا ولا روح لا تخدم لي حلوة. شاناز. ولا شوفي شاناز، انا oui. انا راني معاك في الفكرة تاعك. انا كيما نقولوا باغي تكونوا منظمين كيما قلت انت بجمعيات، فهمتي؟ ماشي كل وحده تخدم وحدها. exactement. واه. عبد النور، عباك باللي في مسيره الزمراء تاعهم والله انخلعت، عباك شحال من جمعية ظهرت كاع دايرين. انا يبعثوا لي l'invitation، حبوا يديروني في المأزق، حبوا يحطوني في الاخر، ارواحي كتحضري معنا وكذا. واش نحضر معاك اخويا؟ واش نحضر معاك؟ علاه نقرت الجزائر، ما عنديش واش نحضر، ما عنديش واش ننظم باش نجيك انا نحضر حفلتك تاع المسيرة الزمراء هذه. دايرين كل département خمسة ستة les événements، كل جمعية دايرة وسيدنا ما سيدنا ما سيدنا. احنا ما نقدسوش العبادة خويا. حنا قلت لها لهم كذا مرة، انا ما عنديش شواكر شيكورتي الجزائر. انا كي تحضر الجزائر يتنسى كل شيء. راني الحمد لله عايشه شحال وانا هنايا في فرنسا، ولكن راني قول تقدر تقول كابره هنا، ولكن اي شيء جزائري خط احمر. طيب شنو خط احمر؟ ولد بلادي خط احمر. انا والله نتحدى اللي خدموا معايا يطلعوا مع انهم دوروا لي الظهر. والله ولاد بلادي بلا كوارط، خلصت عليهم ب les contrats، ما كاش اللي ما خدمتلوش contrat بلا كوارط. هنايا روح واحد يخدم لك contrat بلا كوارط ولي تخلص، هاك contrat خويا وروح روح déclarer، اصدم la préfecture لا صدق عليك ربي. ورانا خدامين كيف كيف، هو يسترزق وانا نسترزق، وبلادنا طالعه الفوق بولادها. mais jusqu'à quand قعدوا دوكا غير في التيك توك، غير في التيك توك، تيك توك؟ ديروا la publicité، ديروا التيك توك ما نعرف توري شي الناس ما تعرفوش. oui هو التيك توك نهار اللي كرياه c'est commercial، اخترعوا commercial، هو راه رابح دراهم على ظهرنا. حنا لا لا يتجاراو على الورده والشجرة والحجره وما نعرف واش. jusqu'à quand؟ هذا هو الجزائري؟ ها هذو هما احفاد الشهداء؟ لا لا، لو كان يرجعوا الشهداء يذبحونا بالواحد، يذبحونا السلام بالواحد. عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يذبحونا بالواحد. اسمحي لي اختي شهناز دقيقه، نهبط برك. اليوم كنا في live، on a évoqué le même sujet et je pense que la réponse de l'État algérien n'a pas tardé. يعني شفنا la photo تاع exactement، انا حطيتها exactement، ouais. اختي انا اللوم، je reviens toujours à la même chose. L'élite algérienne a été toujours absente. Toujours, trop. toujours, ça c'est toujours. Ça fait plus d'un an وانا نبعث لوزارة الثقافة، انا درت معرض والله غاضتني عمري والباب هذيك مقابلتها كل دقيقة ندخل نقول دوك يدخل واحد من السفارة، دوك يدخل واحد من l'ambassade، دوك جاتني هاي دركا يا ال راه كانت députée في 78، بعث les invitations un peu de toutes les mairies, les préfectures باش يجوا يشوفوا التراث الجزائري. والله العظيم غير جاتني هذه يا ال كانت députée في 78، دوكا راهي هي la responsable تاع l'Assemblée nationale, c'est elle la présidente l'Assemblée nationale. يا ال دخلوا تشوفوها. جاتني والله دوك نحط لكم تصاور، يعني عندي بالملموس. جات كي شتها هي دخلت ونستنى، لا سفير لا وزير لا طبطب لا، يجيني agent sécurité تاع السفارة يقول لي اني بعثني السفير. قسما بالله لا حطيته فوق راسي، معليش، المهم جاني من الاخر. يجيني عرضتكم ببلاش، ما قلتلكم تجيبوا bouquet de fleurs ورواح برك ارواح باش نبين للهوك ولا لاي كان اي عدو، نبين له شوفوا حنايا الجزائر ماناش نخدموا وحدنا، عندنا دولتنا derrière nous. ما قلتلكش جيب لي ارواح présenter، دايرة طابله وكاتبه فيها السفارة وكذا والخرطي. انا نمت حلمت وتمنيت، قلت peut-être que والله العظيم ولا رد. l'email اصلا بالك ما باش même pas اذا قراوه ولا l'invitation، لا كان قراها ولا ما قراهاش ولا ما وصلتلوش ولا je sais pas. علاش عليا هاد الشيء؟ علاش عليا هاد الشيء؟ لانه علاش قلت لكم جزائر شيكورتي. انا ما راحش نروندي، انا ما راحش نروندي مادامت الجزائر بخير. راهي هنا الجزائر، autant que la carte algérienne existe انا ما راحش نتبدل عليها. ماتوا عندي جدود وعندي عموم وعندي خوال وعندي والاخر، الحمد لله راني شاويه قبيليه من الجزائر، يعني الحمد لله نفتخر بهذا الشيء. ولكن لو اليد وحده ما تصفق اخاوتي. نوليك شغل راني نخدم باش ندخل دراهم، مانيش حبتها هكاك انا، non، راني حابة نوصل رساله. وين ندخل دراهم مصروفي c'est normal, c'est une entreprise، بصح راني حابة نوصل الرساله. لازم توصل لي، توصل بواش؟ هما نهار توصل المسيرة الزمراء يبعثوا لهم budget من البلاد. اخاوتي واش عندهم الطلابين هذوك باش يوصل لهم budget من البلاد؟ يجيهم budget المسيرة الزمراء، كل préfecture راني نقول استاذ لكم فاروق كل مرحبا بك. département، كل département خمسة ستة les événements المسيرة الزمراء و les journalistes والخالوطه والصحافة تاعهم تكتب والدنيا déplacée والبيبان حتى يتغلقوا من الغاشي. علاه احنا ما كاش؟ درت événement جاني 45 جزائري. هل يا ترى 45 جزائري في باريس؟ هل 45 جزائري؟ درتها في La Défense، ما كاش اللي يقول لي ما كاش transport. La Défense ما كاش les métros, les RER, les trains, le tout كاين تم. En plus, c'est un quartier d'affaires يعني. والله كاع بارك الله فيك و chic و classe، parce que علاش ندير في les quartiers classe؟ حق الجزائر، حق الجزائر. يا اختي. هذاك هو. يا اختي، بصح ربما ما كانش كاين ناس ما عرفاش. انا j'habite à Paris, j'ai jamais entendu. معليش. ما قال لي. معليش، justement بارك الله فيك. انا كي ن publier وحدي، انا نحط وحدي، راني حطيت ال flyer حطيت، ولكن انت يا خويا لقيت ال flyer ابعثو partagez لخاوتك. انت هذاك ت partager ل10 10 ل10 10 ل10 راه تسمع، يسمعوا bouche à oreille، تسمع، ولكن اختي. عبله دخلي في اي وقت. عبله علجه كي تبغي تكلمي فتحي المايك، ماهيش قضية بالدور ولا نتناقشوا غير بيناتنا. Voilà، دوكا انا واش حبيت، ماشي معليش ما دخلاش ندير publicité ليا. افتحوا جمعيات، اللي يحب يفتح entreprise كيما ديالي ارواح، ما نسميكش le concurrent تاعي، بالعكس نسميك الدعم تاعي. راح تدعمني باش نوصلوا رسالة التراث تاعك كيما راهم يديروا هما. القرابة حطت سلو في Galeries Lafayette، Galeries Lafayette قلبوه Galeries Lafayette حتى نحاولها stand كامل. علاش؟ قال لك خلاص كرهنا من les messages, les appels, les messages se déplacent تاعنا واعره. حنا نديروا هادشي، حنا نديروه ب une façon diplomatique. حنا نكونوا دبلوماسيين، نرفد الدليل انه تاعي ونمشي. عندنا ادلة، روح لليونسكو جيب الدليل واكتب ويلا طلع. حنا لا لا، on n'a pas le temps pour ça. حنا عندنا الوقت دوكا نطلع نا عبد النور، جيبوا لي عبد النور ها واش قال عليا وارواح وندير لك ونفعل لك ويجبد له يماه، ويجبد له. On n'a pas que ça à faire. Exactement. On n'a pas que ça à faire. اختي، كاينه حاجه، كاين des Algériens, je ne généralise pas، بزاف جزائريين يحبوا toujours un retour madame، ما كانش حاجة اللي يدير هكذا. معليش اخويا. كولوا. Il y a toujours des gens, quand ils prennent des initiatives, ils attendent toujours un retour et ça, c'est pas bien. يعني على هذيك كرهنا شوية من. La communauté تاعنا a perdu la confiance في الناس. C'est pour ça اختي هنا لازم l'élite نتاعنا elle revient sur le terrain. هذه هي. اسمحي لي اختي اني قطعتك. تفضل. شوفوا ادخلوا ال première vidéo راني حطيته نهار اللي نظمت 5 جويليا، راه الاخ هذاك واش هضر، قال لك pourquoi pas un lobby جزائري. ايه لوبي جزائري، نضرب على بلادي، نضرب على بلادي، ياك مانيش حتى القانون ما راحش يمنعك، حتى القانون ما راحش يمنعك. تقول له خويا حط هذا الشيء تاعي. دخلت الحانوت لقيت دقلة نور ومن الفوق مكتوبة Royal Maroc بال drapeau تاع المروك، دقلة نور Royal Maroc، هذيك شنو هذه؟ تم لي j'ai pris la photo، بعثت لها la chambre de commerce، وشنو هذا؟ ها j'ai battu à ma façon، هاني ضربت على حاجة تاعي بطريقتي. شايناز. Oui. شايناز، انا عندي واحد الطرح. انا كمن انا من جي انا من بسكره، فهمتي؟ وعندي صحابي هنا à Paris qui sont commerçants، des gros commerçants بالتمر، فهمتي؟ اذا كان نهار عندك حاجة ماذا بيا اتصلي بيا، انا نقدر نبعث لك الناس اللي ربي يجوك يحفظك العرض خويا باش يدوروا. العزيز. فهمتي اختي؟ ربي يحفظك خويا العزيز. دركا ربي ندخل يحفظك. معاك ندير ولكن لك ان شاء الله abonner. خويا العزيز، ولكن لازم ندعموا بعضنا. دوك انا راني نجي في appel، اللي يحب يفتح جمعيه، اللي يحب يفتح شركه، ديما ديما في هذا الميدان هذا تاع تراث وكل شيء حاجة تخص الجزائر. والله يا خوتي راني هنا ندعمكم ببلاش، ارفدوا رواحكم برك، بينوا وصلوا ال message تاعكم. Je suis là، يبعث لي نوري له الدخلات والخرجات تاع comment faire، quoi faire pour arriver. نتكلوا على ربي. Je suis là، قلت لكم قادرة ندير روحي bénévole في الجمعية تاعو حتى يرفد روحه. Je suis partante، والله والله شاهد على كلامي. دوك واش راح نديرو؟ هذا واش بقى لنا، هذا واش بقى لنا، ندعموا بعضنا اخويا، ندعموا بعضنا هكا. Je peux faire ça، je le fais. كاين واحد عنده في la menuiserie، عنده في l'électrique، tout ça، يجي يقريك، يقري لك الدراري كيفاش دير، كيفاش. كاين حفاف يجي يقري الحفافه، كاين نرفدوا رواحنا حتى يكتب ربي وتوصل ال message، وقعد تدافع على بلادك بطريقتك انت، ب les moyens ديالك، وربي يقدرنا. وبارك الله فيكم خاوتي، وما تزعفوش عليا، راني حب الوطن اللي راني نقول لكم هكا، ما قلتش راكم رجال وراكم حراير تاني. انا الراجل نحطو تاج فوق راسي، على هذيك نقدر راني عندي الكلمة هكا، تربينا على يدين الرجال و je me sens princesse بالرجل الجزائري مهما كانت صفة وين ما كان، ماشي لازم اللي ولدت بابا واللي ولدت يما. Oui. شايناز، علاش انا قبيلة قلت لك قبيلة ما لحقتش المعلومه؟ لانك انت راكي تقولي t'étais à La Défense et tu sais bien que tout ce qui est à Nanterre، Argenteuil، Gennevilliers، autour de La Défense، كل جزائريين، كلهم جزائريين، surtout Nanterre. والله غير جاني 45 جزائري، والله يا خويا العزيز. والله. 45 جزائري. يعني كون جات عندنا المعلومة غير en famille برك، on parle que en famille، رانا الله يبارك، tu comprends، on est beaucoup، mais ما كانش عندنا المعلومة اختي، هذه الحاجة اللي لا غالب ما شوفي. هما جاو المغاربة كسروا لي، جاو المراركه كسروا لي restaurant، حبست. شايناز. حبست كل شيء، ما défilé de mode ما درنا. مرحبا استاذ فاروق، اختي علجه، مرحبا بكم. شوف نقول غير كلمة باك. ما كانتش. واه شوف شوفي، la prochaine fois كي تكون événement ولا ما على باليش بلغينا. كاين مور رمضان ان شاء الله، باذن الله ندير لكم la nouvelle في الاخر تاع رمضان، نحط لكم اللي كاين فوق. صاي شوفي. ان شاء الله. ودعموا، ماشي غير انا، كاين ملايين، ماشي مانيش نهضر غير على نفسي. ماشي اي اخت جزائريه. صح. كيما نقولوا انت راكي معنا تهضري منا، بلغونا غير سمانه قبل وتشوفي، قسما بالله العظيم، شوفي الجزائر والله يديبلاسو، نقول لك يجيو، ما كاينش publicité، الناس ما تعرفش، الناس ما على بالهاش، نهضروا la vérité. النور يا عبد شوف النور. عبد النور، دقيقة برك. شايناز. شوف كي جبت الاخ سمحي لي. اسمحي لي برك خالتي نكمل هاد الهضره. الاخ فاروق طلق لنا live باش يدعمنا هكا، يدعم فينا، ام يضربوا، اضرب من نضرب من، رجعوه لعدو تاع الجزائر، رجعوه لعدو تاع الجزائر. علاش واحد دوكا كيما واحد هاو دعمنا، نكذبوا على ربي، دعمنا moralement. انا moralement كنت حاط، انا j'ai lâché un peu، وليت ندير صوالح privé باش ما نشوفش بزاف ناس، بصح والله لا. يا madame، il faut être واحد يضرب فيه في ال signal، واحد يضرب به بلا يفتحوا ليه live واحد. علاش زعما كشغل انتم علاش؟ ياك اللي عنده فاروق راهي عندكم انتم ثاني. والله العظيم وليت نحشم منه. سيدة. يعني قلت شوف وين وصل. جا راح يقول كلمة حق، قال كلمة حق، ماشي جا راح يقول، قال كلمة حق. لا هو علاش؟ هو معروف عليه الدكتور فاروق. كاين غير هو ورانا كاع معروف عندنا القلب معروف. على الجزائر، غير فاروق نهار اللي جا راح يهدر، نهار اللي تعايروا بعضاهم ال live يطرطق، نهار اللي جا فاروق يقول لكم كلمة واش دار؟ سب ما سبش. سمعتوا التطياح؟ ما سمعناش تطياح، سمعنا غير لا كلام لا، الزين. إنسان محترم. الناس قامه، الناس لا. محترمه، ماشي لازم يكون عنده إنسان ديبلوم X محترم، ولا Y يحترم باش يطلع. المرأة، يحترم لا، المرأة عطانا بزاف. مساحة، عطانا مساحة. حسيت والله العظيم لو كان ما ندخلش للدار نفتح ال live نسمع، حتى وإذا ما كان نطلع ونقطع الميكرو نسمع نستفاد. كنت نستفاد. طرطقوا له عرق للسيد، طرطقوا له عرق للسيد. بواش راه واش دار فاروق؟ شو راه داير الشكاره من مورانا؟ Au contraire، au contraire زاد صداع الراس، بالك تلقى حاكماتو la tension، diabète والدنيا. لا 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 لا، il faut pas يدير عليهم. شوفي السيدة، شوفي علاش؟ شوفي السيدة شناز، حابة نقول كلمة، سمحوا لي، صباح نسمع فيكم. لا باش راني نسمع فيكم. دقيقة برك عبد، نخلوا الأخت تتكلم ومن دقيقة بعد نتكلم ومن بعد خلونا نتكلموا أي شوية. ها؟ سمحوا لي. المروك يسرق الثروات الجزائرية، واش سرقت المروك؟ واش تسرقت؟ بغيت نفهم. ما تريبونديش ها؟ Bloque-le، bloque-le، bloque-le. قلت لك المروكي ولا سرقت. من بعد شوف عبد، من بعد نروح نتناقش انا وياك خويا، من بعد نروح نتناقش انا وياك من بعد. غير روح مادام راني هنا، غير هبط جدهم كاع. سيدة شاناز، سيدة شاناز، شوفي باش تكوني على بالك بلي الرئيس تاعنا راه يدعم على هذا التراث، وهضر في les startups كما نقولوا وسائل الاعلام ما ركزتش على هادشي. سمحي لي ال micro parce que ما قدرتش نغلقو، كاين حس هنا عندي. سمحي لي، شوفي الرئيس تبون. دقيقة برك، دقيقة نرحب غير بواحد عندي بزاف ما شفتوش واحد. دكتور ميارة مرحبا بك، والله لا توحشتك خويا اقسم بالله. على بالك مرحبا بك، مرحبا، تفضلي يا تفضلي. وزيد لازم نشكروا الانسان اللي عاون النساء بزاف بزاف، ونسمعوا ونتم الدكتور فاروق تبارك الله فيه، عاون بزاف نساء ويدعمهم بكل حاجة، وهذا يشهد عليه. وانا باش نقول لهم باللي هاد السيدة شانيز récemment كي حلوا ال forum تاع les startups، الرئيس هضر على التراث وساعد نساء وقال لهم كاين les startups. حنا برك كيفاش نعملوا؟ ما كاش التنسيق بين هاد النساء. وزيد وزارة الثقافة قالها لازم تدعمهم. وزارة السياحه، خاطر على بالك شوفي في تونس تروحي حجره يبيعوها، حجره يزوقوها يبيعوها. احنا الدعم، وزارة السياحة، وزارة الثقافة، وزارة التربية كذلك تلعب الدور تاع وزارة تاع l'intérieur، إذا وزارة كذلك تاع الفلاحة، النساء كاين عندنا بزاف منظمات تاع النساء تاع l'UNAFA، كاين بزاف في الجزائر، وهذه لازم يكون التنسيق على مستوى 58 ولاية. حنا كل واحد يرتجل ويعمل وحده، لازم تكون شمولية. كي تعمل حاجة مرة ديري معرض هنا مرة هنا، وكي تجي ديري المعرض قولي حنا نساعدوك. انا دوك ندخل نشوف on va partager، قولي لنا سمانه من قبل. ولا كاين بزاف les تما تزيدين في فرنسا، كاين اللي في الطبخ، كاين في اللباس، كاين في النحت، في كلش. خدمي معاهم كاملاتيك تلموا باش تكون قوية. كاين اللي راهم يديروا les fromages، كاين راهم يديروا تاع بزاف حاجات راهم تما. هكذا انتي ديري حاجة كبيرة وقولي لنا نعاونوك، on va partager، on connaît des gens qui sont là-bas يعاونوك وتكون خدمة كبيرة، نعاونوك ان شاء الله. نبعثوا، اعطينا des invitations، انا نقدر نبعث لك au niveau تاع الرئاسة تاعنا، كاين واحد اللي شايد الجمعيات باش يعاونوك في فرنسا، ونديروا اليد وحده نعاونوا باش يعطيك الصحة تبارك الله وفيك، راكي تدافعي على التراث الجزائري، خاطر هذاك الرمز تاعنا، هذاك التاريخ تاعنا، هذاك وحبوا يستحوذوا عليه. والتراث هو الرمز تاعنا تاع بلادنا، بقات لنا لبستنا وماكلتنا، وش راح نخلوا الاجيال؟ حبوا الاجيال اللي راهم جايين ما يصيبوا والو. التاريخ تاعنا زوروه، اداو عادات التقاليد تاعنا، كل حاجة حبوا يستحوذوا عليها بصح ما يقدروش. خاطر الدولة تاعنا ماهيش باغية وراهي تعاون، راهي تعاون برك. انتوما ما عرفتوش تضربوا الباب الحق، خاطر حنا au niveau de la présidence كاين اللي واحد مستكلف بالجمعيات في الداخل وفي الخارج. اي صدى صبتي الباب تغلقت عليك تما y a un fax sur place يبعث وزارة الثقافة، وزارة السياحة. أنا كاين مرة اللي عاونتها هكذا تاع مدام نشدي تاع les startups، je l'ai aidée، كانوا مبلعوا لها البيبان. إذا لازم l'information توصل، l'information ما نقولوش دولتنا ما اللي يخدموا هذوك اللي ما يوصلوش. الادارة عندنا مازال عندنا مافيا في الاداره، هي اللي راهي تغلق البيبان على هاد الناس. باش تكونوا على بالكم الرئيس قالها في الخطاب، قال بلي انا نبعث شي mais لازم انتوما تعاونوني تبلغوا ارواحوا، كاين مفتشه ابعتوا الفاكس، ابعتوا الواحد التبليغ. سياسة التبليغ لازم تولي تبلغي سيدة احنا رانا نعاونوك وحنا راكي تاج راسنا، تاج راسنا. انت فحلة، انت فحلة، انت مجاهدة اللي راكي تعملي هاد الشيء pour sauvegarder التراث تاعنا. بارك الله فيك ويعطيك الصحة. وزيد دايما نقولوا السيد بيطري اللي فتح هاد اليوم هذا، كنت هكذا الصباح نشوف حتى صبته فتح. وزيد ندعموا كذلك الدكتور فاروق. الدكتور فاروق إنسان قاعد هضروا عليه، إنسان وطني يحب الوطن أو يدعم المرأة، يحترم المرأة، وشفتوا في اللايفات تاعو ما شاء الله عليه. وزيد حاجة واش نقول لكم، ما تسمعوا لا قيل لا قال، كان الناس يدخلوا ال live باش يكسروا الدكتور فاروق، يجيبوا القيل والقال كيما كامي البارح. غاضتني والله، تأسفت غير غاضتني، وكي كانت تبكي ولا غير حسيت بيها، حبوا يكسروها. لازم ندعموا روحنا، ندعموا بعضنا. حاجة واحد، ما تسمعوش الكلام، ما تسمعوا حتى واحد واش يقول لكم. الجزائر هي فوق الصح، صح يهضروا لي على الجزائر نخرج نحارب عليكم، هضروا لي على محروس راني معكم، تهضروا لي على شيء تافه ما دخلنيش، ما دخلنيش. واللي دار المشكل يتحاسب عند الله، نتلاقاو عند ربي. المهم المحروسة هي مستهدفة في تراثها، في تراثها، في رموزها، التراث والرموز هادو لازم توقفوا عليهم خاطر باش تخلوا لولادكم. هادي لازم تكون تحسيس هاد اليامات غير على شي، خاطر التراث تاعنا راهم من نشوفهم داو كلش، داو القفطان، داو الكراكو، داو الماكلة. شان هذيك شهرزاد حتى دعمناها على les partages، وصلوا يهدوها، وصلوا يهدوها، صحيح كاين منها هدوها والمراة وقفت وبعد مسكينه غلقت الحانوت تاعها. صعب هادو مافيا، خاطر ما كاش كل حتى دوكا السلطات va prendre ça en charge، mais heureusement هضرت مسكينه المراة، هضرت. حتى الجزائري اللي هم في الخارج لازم تدعموها كيما انت شانس دعميها، هاي تخدم، نسقي معاها، ديروا التنسيق في بعضكم باش تكونوا قوة. الوحدة هي قوة كما قال، قد ما تتكاتفوا في بعضكم من ثم تتقواو، وكي يشوفوكم تتقواو يخافوا. لازم تجتمعوا كاملة وتخدموا مع بعض نحو هذوك اللي هذاك خاطر كاين ساعات واحد يحب يزوغ يحب، لا لا، توحدوا في بعضكم من اجل المحروسة. وهذا الشيء اللي الشهداء اللي كما نقولوا اللي ماتوا على جال هذا الوطن، على جال تراثنا، على جال رموزنا، على جال خاصة التراث، les traditions هادوك حبوا يمحونا. كيفاش يمحوك؟ يمحوك ينحوا لك التاريخ، ينحوا لك العادات والتقاليد. واش راح يبقى لنا؟ واش راح يبقى لنا؟ واش راح نخلوا لولادنا؟ هادو هو الجهاد تاعنا، الاستقلال جابوه لنا، بصح هذه المهمة تاعنا. وبارك الله فيك أستاذة، وإن شاء الله نخلو كلمة الدكتور فاروق. الله يحفظك يا رجا، بارك الله فيك. أنت فاروق مرحبا مرحبا مرحبا، منور. عليكم، واش راك خويا طبيب؟ لاباس؟ والله خالتي الحمد لله، بارك الله فيك. ما مو خويا مراد قال على بالك تا كي كبرت الصورة تاعي انا نحسب في روحي انا هبطت قاعد نابوي على القست، والله العظيم ما شفتش. اذا والله غير شوف même ال live تاع خويا طبيب بيطاري ما شاء الله، انا les lives الوحيد اللي نطلع فيه تاع خويا طبيب بيطاري ولا تاع خويا نبيل، live محترم يحترمنا يقدرنا، كي نعودوا هنا ما يطلعش المراركه صراحة، هذه نشدوا بها. كذلك حتى من المواضيع نتاعو يعني هدافة وهدافة جدا. أما فيما يخص التراث الجزائري كنا قد تكلمنا وجبنا صاحب القفطان السيد فؤاد عزي، كانوا معنا العديد من النسوة اللي كانوا عندهم شك في أن القفطان لم يسجل في اليونسكو، لكن الحمد لله بشهادة الأستاذ رجل الأعمال فؤاد عزي اللي قال بلي هو حط الملف يعني بيده، والقفطان اليوم أصبح مسجل باسم الدولة الجزائرية. كذلك العديد من الأمور، وزارة الثقافة يعني لم تقصر كذلك. وهناك الآن احنا ما كناش فاهمين الموضوع، هو قال لك يعني عندك حق تسجل شيء وحيد كل 5 سنوات على ما أظن، نعم 5 سنوات. إذا يعني باش تسجل التراث الجزائري لازم لك قرن، يعني هذا إجحاف من طرف منظمة اليونسكو. يجب أن نتكلم على هذا الموضوع الآن، لا نتكلم لماذا وزارة الثقافة لم تقوم بتسجيل العديد من الأشياء الجزائرية باسم الجزائر، لأن هناك يد، باش تكونوا على بالكم باللي بنت أزولاي هي تخدم في اليونسكو وهي نائبة مدير اليونسكو. يعني هذا l'épidémie كما نسميها أنا، أو أكرمكم الله بين قوسين وعافاكم الله السرطان تاع المروك راهو منتشر في جميع الإدارات ضد الدولة الجزائرية. يعني حتى في كرة القدم رأينا إقصاء المنتخب الوطني، رأينا إقصاء المنتخب الوطني بعد الرشاوي التي تم تقديمها إلى كاساما في العديد من المرات، وكذلك في الدورة هذه الأخيرة. ولكن هيهات، الجزائر تبقى دائما برجالها وقاماتها وتاريخها. عندما نقول أن الجزائر بلد العشر حضارات، وأول جامعة في العالم هي بالجزائر، يعني بصدراتة ولاية سوق أهراس. كذلك الفضل يعود إلى الله ثم إلى العالم حبة اللي اخترع ال microprocesseur، باش هما استعملوا هذا الهاتف النقال ويسبوا فينا باختراع جزائري. يعني لولا حبة العالم الجزائري لما كانت هناك شيء اسمه هاتف نقال عند تلك الجهة الهوك كما سماها السيد رئيس الجمهورية. كذلك من أدخل اللغة العربية في جهاز الإعلام الآلي والهاتف النقال والعديد من الأمور فهو كذلك من ولاية يعني سوق أهراس، يعني وهو جزائري. يعني هم الآن راهم يتألموا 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 في صمت، لأن ما عندهم لا تاريخ، ما عندهم ثقافة، ما عندهم، يعني هو التاريخ تاعهم نحصروه في تاريخ اليوطي. يعني حتى من كتب تاريخ المراكش، لأن لا توجد شيء اسمه المغرب يا جماعة، ما نغلطوش ونقولوا المغرب، لأن يوجد شيء اسمه المغرب الأوسط وهي الجزائر. أما فيما يخص التاريخ فهم لا تاريخ لهم. أنا يعني كي طلعت في بعض الكتب مع المداخلة تاع الدكتور أبو سفيان والدكتور محمد دومير وأبا القاسم والعديد والدكتور حاجو، وجدنا بأن تاريخهم كله يعني هو مسجل من طرف الجنرال اليوطي. كذلك تحصلت مؤخرا على كتاب يعني ولقينا فيه الشيء هذا باللي ما عندهم حتى تاريخ. يعني صراحة والله راني نشوف التعليقات نتاع المراركة بزاف. نينا يا نينا، عاش الملك، بواش ما على بالناش. يعني روحي شوفي الطابورات اللي راهي عندكم وشوفي واش راه صاري فيكم والتاريخ الاشمط نتاعكم، بعد ذلك تكلمي على الجزائر. نحن افتتكنا يعني جبنا الاستقلال تاعنا بالمجاهدين والشهداء وهذا فخر لنا، ولكن انتم الان عندكم وثيقة استسلام وليست حماية. ما نغلطوش ونقولوا حماية، استسلام، استسلام الى غاية سنة 2056، وما زال لحد الآن 70% من المؤسسات المراكشية هي الآن تحت الوصايا الفرنسية. والدليل عن هذا عندما أراد الملك محروندي six أنه باش يدشن مشروع ال TGV لم يستطيع التدشين إلى حين حضور ماكرون. كان آنذاك قد حدد لقاء لمدة أسبوع، ولكن ماكرون كان في زيارة تفقدية لإحدى الدول الأوروبية فأجلوا التدشين حتى نرضى عليكم عمكم ماكرون، وجاء ودشن le TGV. خاطرك شوفوا يا المراركة اللي راكم هنا، يا المراكشية، لو كان تدخلوا الآن لجوجل وتكتبوا صاحب مؤسسة ال TGV المروك، يعني تكتبوها كيما هاك le Maroc، راح تخرج لكم adresse anonyme. ما همش دايرين حتى l'adresse في جوجل، يعني في جوجل وشراوه. لو كان تكتب في جوجل من هو أخبث شعب في العالم ستكون النتيجة le Maroc. يعني هذا ما قالهاش فاروق إبراهيم ولا الأستاذ طبيب بيطري ولا خالتي العلجة، هذا قالها عمكم جوجل، يعني هو يسجل جميع المعلومات للتاريخ. والله هذا واش عندي نقول خويا طبيب، وراني معكم. بارك عندك الله فيك. ال signal بزاف خويا طبيب، الكاس تاعك راهو جماعة هبطوا، مانيش عارف بالك راهو عندك ال signal بزاف خويا. لا، ال compte هذا ما يتسينيالاش، يسينيالو هما ما يدخلوا يسينيالو، بصح ما قدروش يطيحوا لي. جابوا الاخو كسموه اخنوش، جابوا الملك محمد السادس، جابوا بوريطه، كاع يسينيالو ما قدروش يطيحوا لي ال live. شوف والله العظيم كيما قلت انت، مساكن عايشين في واحد الوهم، معيشهم في واحد الوهم. محمد السادس من التالي ما يهمش شكون انا معيشهم. محمد السادس مساكن في واحد الوهم، وهما باش على بالك مش هذه تحت سرقة التراث الجزائري، مش قضية باش يثبتوا وجودهم، لا، هادو باش اليهود يثبتوا وجودهم في شمال افريقيا. داكش هما déjà الحسن الثاني ومحمد السادس وبوريطة قال لهم باللي المغرب هي ارض يهودية، واليهود دائما كي يبغي يثبتوا وجودهم يتكلموا غير على التاريخ، كما رانا نشوفوا احنا مثلا في فلسطين حاليا. ربي يهديهم، انا نقول لهم غير ربي يهديهم. هذا الشعب المغلوب على امره، والله هو اصلا في الدستور تاعو رعيه، ما عندوش الحق باش يتكلم ولا باش يناقش ولا باش يستشار. تفضلي يا علجة، تفضلي. وليدي هما راهم عبيد تاع الصوص، باش تكون على بالك عبيد، هما دايرين عبيدهم، فهمتني؟ هذه هي الكلمة، هما داروهم عبيد من ماشي من دوك، من قبل ما يكون الأمير عبد القادر، هما عبيد تاع الصوص، وعلى بالهم ما عندهمش بلاد، بلادهم داتها فرنسا والصوص، إذا ما عندهمش هما. إذا وبهذاك الشيء ولدوا لهم بلي اللي لهم بلي الجزائر احنا اللي كانوا رافدين روحهم غير بالجزائر، كانوا يدخلوا الحداده مغنيه، يدوا الثروات تاعنا، كانوا معنا زمان، ورغم ما سمحنا لهم شحال من مره خيانتهم مع الامير عبد القادر واش داروا فيه، خيانة الجزائريه اللي كانوا يقتلوا في الجزائريين، خيانتهم في وقت الارهاب العشريه السوداء اللي كانوا يأويوا الجماعه هذيك عندهم وكانوا يذبحوا ويقتلوا. زدنا تاع بعد الاستقلال زدموا علينا، وما علموش بلي حنايا حنا رانا مدربين 7 سنين وحنا حرب مع فرنسا، حتى ولا شافونا عن بالهم بلي ضعفنا عطيناهم الطريحه. اذا هما دايرين يستناو غير كيفاش يضربوا الجزائر، دوك كيما صابوا والو واش يضربوا، ها يدوا لك التراث. نهار كانوا اللي يعسوا في الجزائر نساو روحهم المجاعه، الزلزال، الزلزال والصرا، حنا بعثنا لهم اعانه بصح ما نبعثوا لهمش، ما هما خلاهم ذاك السلطان تاعهم يموتوا، الناس خلوهم تحت الانقاض، قال لك خلوهم يموتوا تحت الارض، يدفنوا طوب دار تاع الطوب خلوهم. على بالكم بلي الجثث تاعهم كلوهم الطبات يا عباء كيفاش، وهما يمثلوا حقوق الانسان، عطاو لهم هديه يمثلوا، كيفاش تمثل حقوق الانسان تاع الشعب تاعك راهم مات هكذاك حي، دفنوهم حيين حيين، الناس حيين بالاطفال وكل حاجه، ولا لدوك راهم عايشين في الخيام. حنايا في الجزائر صرا غير طوفان بركه، جيت بليده ولا فوكا جيت تيبازا، الرئيس قال لهم 48 ساعه يسكنوا، رب jamais صرات 48 ساعه تضرب هذاك الطوفان يسكنوا، يهضروا على سيادهم، يهضروا علينا حنا، هما gentils هم عندنا مراكا يخدموا. ودوكا نقول لك حاجه، انا نوجه دائما الرئيس الجمهوريه، راهم خاطر هما راهم يديروا في المشاكل، هما راهم يحرشوا، راهم في الجزائر وانا على بالي راهم يحرشوا في الناس اللي كاين، الناس اللي ما عندهمش التوعيه و des jeunes ونساء يحرشوا فيهم، راهم داخلين السوسه في بلادنا، مشكل تاع ديك الشردامه، وزيدوا هما السوسه راهم في الجزائر، هما راهم يخلطوا في الجزائر، وهما اللي يحاولوا كانوا يستناو في داك le 22 حتى ما صابوش الشعب التوعيه تاعكم وتاع هاد التواصل، وشافوا واش قدم الرئيس، اي ما كذبش عليهم، عطى لهم العينه الحقيقيه. حنا نهار عطاه الدرهم تاع البطاله قلبوا التواصل. التواصل وخزينة فرغت، وهذا ماشي رئيس كيفاش يمد قاعدين يعطيهم في الدراهم. حسدوهم وما حسدوش الشبيبة تاعنا، حسدوا المرأة كي قال على الماكيتة قاعدين في الدار بولادك ونعطيك الدراهم. المرأة دوك راح يديروا المرأة المطلقة اللي ما يدير النفقة ما لحقتهاش من الزوج تاعها، ما عند الجوج يدير لها النفقة تاعها ليها ولولادها، ها رايحين يهبلوا. اي الرئيس راهو ينقد في الشعب تاعو ويضرب على الشعب تاعو، هما ما بغاوش. والضربه اللي زادها عطاها لهم ضربه قضية اللي فتحوا الحدود تاع موريتانيا مع الجزائر، وما بالهم باللي نعاونوا بوليزاريو على جال باش نجوزوا الاقتصاد تاعنا. حنا ما نسحقوش بوليزاريو، عاوناها على وجه ربي الصحراء، عاوناهم على وجه ربي كيما نعاونوا فلسطين، لان حنا كما نقول المواقف تاعنا الثابتة للتقرير المصير اللي داروا الامير عبد القادر. اذا حنا مازلنا نتبعوا خطى تاع الرمز تاعنا الامير عبد القادر اللي راهم يضربوا فيه وراحين يهبلوا على الفيلم تاع الامير عبد القادر. وكمان جماعة هنا في بلادنا الشردامه ما مش حابين يكون الفيلم تاع عبد القادر، راهم يعطلوا فيه، راهم يديروا في المشاكل. حتى حفيده مسكين سمو الامير خالد مسكين كرهولو مسكين جوغ هذا تراث، نعرف التاريخ تاعنا رمز. أبارك بالخرطي الخرطي الخرطي. احترم أبارك نفسك. بالخرطي الكراغيلة، الخرطي الكراغيلة، بارك علينا من الخرطي. احترم أبارك علينا من نفسك، الخرطي. احترم نفسك. آخر إنجاز ديال التبون هو محاولة اغتيال الرئيس البوري.